وقت المعلم السوري يلزم عامل وتاخذ له معك عامل. ديم، هلا بدي اخذك عند معلمي هذا، وبالنسبة للاجره لا تاكل هم، كثير بده يحبك. يا يوسف انت جايبني من غير مكان، ها مو هلا اروح يشوفني يقول لي بدي وما بدي. ديم انت لا تاكل هم، عندي امشي. نشوف اذا هيك امشي. العمى لك كان قول لي شلون القصة مرة تجي، كان ما خبرت العمال. السلام عليكم خويي. خلص بحكي معك. اهلين اخوي. علام، هذا هو الشخص اللي قلت لك عليه، الارض اللي ما بتحمله. ما هذا هو العامل، عن جد الارض ما بتحمله. ضجت هاي، يعني شو هلا نبلش شغل خويي؟ علام، هذا العامل له تم ياكل وما له تم يحكي. معلم ما في اي مشكلة، بس انا بدي اخبركم. خويي بالنسبة للدوام فهمني عليه، خلص لا تخبرني. لك بعرف عندك مسائي وبشتغل، لا تاكل هم. لك عراسي، بس خليني افهمكم. خلص لا تفهمني خويي وما تفهمني، بدي اروح اشتغل خلص. اخوي ايش بدك تشتغل ولسه على الشغل ما اجاني؟ شو ما في شغل؟ ضارب مشوار من الاسيوية لهون طريق ساعتين، تيجي تقول لي ما في شغل؟ والله بطلع بروحك. لك انا كنت اخبر يوسف اني انتو جيتوا. يا فكيك يا باطل، عم تضحكوا علي، والله لا اذبحك واذبح يوسف. نعم وينه يوسف؟ مو انا اكلنا هوا يا مو مو.